شي وحدين كيقولوا لك اودي انا طلعت لاوروبا وخدام ب2 المليون وكنربح 3 المليون. ولكن انا جيت نوصل لك واحد ال message اخويا المغربي، انت ربما عايش في واحد الدولة من الدول الاوروبية خدام ب2 المليون ولا خدام ب3 المليون، راه انت طلعتي في واحد الوقت، اما طلعتي في 2017 ولا في 2018 ولا في 2015، ولكن حنا كنهضروا على واحد الجيل طالع في 2023 وطالع في 2024، وكاينين الشباب كيفكروا كيقول لك انا خصني نطلع لاوروبا نخدم ب2 المليون و3 المليون كما كان ديك الناس كيخدموا وكنسمعوهم كيهضروا في التيك توك وفي انستغرام كيقولوا تا هما كيربحوا 3 المليون و2 المليون، تا انا خصني نطلع لاوروبا ونربح 2 المليون و3 المليون. انا بغيت نسولك اخويا المغربي، واش الناس في اوروبا كاملين كيربحوا 2 المليون؟ كاملين كيربحوا 3 المليون؟ بغيت نسولك، اغلبهم د الناس في اوروبا راه كيطلعوا بدون تكوين، بدون صنعه، بدون حرفه، وكيخدموا.